واش في خبارك اخي المؤمن ان هذا الشيء هذا كامل اللي كنعيشوه، المشاهد اللي شفنا ديال الحريق والسبيطارات لا علاقة والتعليم لا علاقة وعيد التفاهة وكذا، شنو سببه؟ بغيتي ولا كرهتي هو البعد على الدين. قاعدة ما كاينش لا واخا الطير، ان تنصروا الله ينصركم. صافي، كنا اذلاء فاعزنا الله بالاسلام، ومن ابتغى العزة بغير الاسلام اذله الله. احنا مدلولين دابا، ما كاينش قاعدة. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم. صافي، ما كاينش. لا يصلح حال هذه الامة الا بما صلح به اولها. ما كايناش، ما عندك حتى شي تخريجه. يعني الا طبقتي الدين كما ينبغي عمره ما يكون هادشي هذا في البلاد. وملي كنهضر على الدين راه لا علاقة دين الاسلام بالافعال ديال المسلمين. هذه هي اللي العروق ديالك كيبغيو يطرطقوا باش تفهم الناس والو. راه الاسلام الدين اللي شرعه الله عز وجل راه لا علاقة له بالافعال ديال المسلمين اللي كنشوفوهم. الدين اللي شرعه الله عز وجل فوق 7 سماوات لا علاقة له بالأفعال ديالنا حنا كمسلمين، لا علاقة. الإسلام صافي، الإسلام نقي، الإسلام جا باش يخرجنا من الظلمات إلى النور. ما تقوليش لا هذوك يسرقوا، لا هذوك يديروها، ما عرفتش، هذوك بريء منهم الإسلام. مسؤول كيسرق، الإسلام بريء منه. ولد الشعب كيكمي الحشيش كذا، الاسلام بريء منه. الاسلام ما فيهش شي خطا نهائيا، حنا كلنا اخطاء، ولكن هاد الاخطاء اللي كنديروش على نلصقوها في الاسلام اللي هو الدين، حاشا. الاسلام ما خصكش تجبدو على فمك، الاسلام ما خصكش تجبدو على فمك نهائيا، حيت الاسلام جا باش يخرج الناس من الذل للعزه. الاسلام الا جينا نطبقوه، حيت الاسلام ركن واحد الا طبقناه، ركن واحد في الاسلام الا طبقناه، والله لا بقيتي تشوف شي واحد ماشي حرق والناس يبقاو يجيو يعيشوا معنا. شنو هو هذا الركن؟ هو الزكاة فقط. طبق عي الزكاة، شي الزكاة الا طبقتيها فقط في هذه البلاد هذه، اقسم بالله بنادم تيجي من ميريكان يعيش معك. الزكاة فقط. واش عرفتي المسؤولين شحال عندهم ديال الفلوس؟ وراه كاين مسؤول واحد، مسؤول واحد الا خرج الزكاة اللي عليه مفروضة، الزكاة اللي مفروضة عليه ما يتهلا لا في ناس لا والو، يخرج عي داك الشيء اللي عليه حق الله، وعي زكاة المال فقط. ما تهضر على ماشية وعلى زروع ولا على، هضر لي على المال، زكاة المال فقط. مسؤول واحد يقدر يخرج النص من المغرب من الفقر، النص المغاربة يقدر يخرجوا من الفقر، مسؤول واحد. فما بالك بشحال من واحد لاباس عليه؟ الالاف. يعني هاد الالاف ديال الناس اللي لاباس عليهم او الملايين اللي لاباس عليهم، الا خرجوا الزكاة المفروضة اللي عليهم فقط، مفروضة عليه، عنده واحد المقدار مفروض عليه خصو يخرجوا ضروري كل عام، والله لا بقى كيدور شي فقير في البلاد، بالله الذي لا رب سواه لا بقى كيدور شي فقير في البلاد، وغيبقى الرزق غيمشي ما نجبروش حتى ما نديرو به. بيت مال المسلمين خصو يدار، بيت مال المسلمين في كل منطقة، في كل مدينة، في كل قرية، بيت مال المسلمين. اغنياء كيحطوا فيهم الصدقات ديالهم او الزكوات ديالهم، واللي ما عنده شي راه كياخذ داكشي بالقياس وكذا. ممنوع شي واحد يبقى كيدور فقير، ممنوع. هذا ركن واحد من اركان الاسلام طبقناه، الزكاة، نطبقوا على الزكاة فقط. الفلوس ما نبقاو نجبروا ما نديروا بها. خلينا من سوء التدبير والروينه اللي نايضه. انا كنقول لك دابا عين الناس اللي لاباس عليهم يخرجوا حق الله ديالهم، يخرجوا سيدي الزكاة ديالهم. واش غيبقى يدور شي فقير في البلاد؟ شي الدين كيفاش جاب شي يساوي بين الناس؟ تقول لي لا هادو شفاره. واش الاسلام قال لك السراقه صاحبي؟ ما تبقاش تمرضنا، الله يرحم لك الوالدين. راه الاسلام بوحدو ملي تهضر على الاسلام ما تهضرليش على الافعال ديالنا حنا، هضر لي على الاسلام باش جا، الاسلام باش جا وكيفاش داير، وطبقوا لي، وديك الساعة هضر معايا. ماشي نايضه الفوضى، نايضه الروينه، انت كتقول لي لا المسلمين لا الاسلام. اش هاد الجهل هذا؟ واش هاد التخربيق خاوي هذا؟ واش الاسلام اصاحبي قال لك السيار في الخاوي؟ وجوج تيرانات، جوج تيرانات ديال الدار ديال كازا ديال الرباط، terrain ديال الرباط وال terrain ديال طنجه، التكلفة ديالهم البناء ديالهم وكذا 1000 مليار. تيرانات ديال الرباط وديال طنجه 1000 مليار، 1000 مليار سنتيم اللي تصرفت على جوج تيرانات هادو، 1000 مليار السنتيم. راه تبني لك السبيطار قد السخط في جميع المدن وجميع القرى المغرب، وتبني لك الجامعات قد السخط في جميع القرى وجميع المدن المغرب. يعني جميع القرى وجميع المدن المغرب عاولوا فيهم جامعات وعاولوا فيهم مستشفيات وسبيطارات بهاد التكلفة هادي، هاد جوج تيرانات هادو اللي تبناو. لا المسؤولين وراه عارفينكم كتبغيو الخوا الخاوي، راكم كانوا عارفين الشعب ما كيديرش في الكره، راه ما عيبنيوش التيرانات، وانت كتحماق على الكره. اولي هولي هولي هول، لا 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 لا، مول الضحكة مول هالحاجة الخوا الخاوي. راه عارفينكم كتبغيو الخوا الخاوي. اخ بنادم راه خصو صافي يخدم عقلو صح. بقى صافي تلوم الدين، لا الدولة الاسلامية، لا الدولة الاسلام بريء من هاد التصرفات هادي. واش الاسلام قال لك سير رمي راسك في البحر؟ واش بنادم اصاحبي مبلي بالحشيش، مبلي بالجوانات، مبلي بالشراب، واش الاسلام قال لك تبلا؟ وانت ما قاريش، شنو نعملوا لك؟ انت خارج من الرابع من الخامس او ما داخلش المدرسة نهائيا، شحال نديروا لك؟ كاين اللي ما عمره ما بحث على شي عمل او دفع شي concours او مني خلق هو عيناعس، ما كاين ما يدار وانت عيناعس. الناس راه عندهم 70 عام صافي كيمشيو يضربوا تماره مع الفجر، 70 عام وكيمشيو يصوروا النهار ديالهم، 70 عام بنادم كيمشي للمرسى، كيمشي للبحر يخدم على راسو، كيمشي يخدم في الكرابي ديال هادي، كيضرب تماره، حيت ما قريتيش. ما قريتيش عندك جوج ديال الحلول، يا تبقى تضرب تماره حياتك كاملة، ولا تضرب تماره واحد المدة قليله تجمع شوية فلوس تعمل شي تجارة ديالك. من غير هاد جوج الحلول هادو ما كايناش. شنو عزمر يلا ووريني شي واحد قاري مزيان، خلينا من نجاح بليزيات داير ال kit هنايا ونجح الراس خاوي. دري ديك المرة في اجازه قلت له ال relevé de notes ما عرفوش اش كيعني، خلينا الله يرحم والديهم الهضرة خاوية، كندوي عليك قاري الراس عامر نجح ب les notes كبار mention très bien bien ناجح مزيان وما خدامش، واش كتفلى عليا؟ هادشي ما عمره ما يكون. قاري مزيان عاد خدم، خدمتي في المغرب ولا خدمتي خارج المغرب عاد خدم، حيت قاري الراس عامر واعي قاري. ما قاري شي راه شحال دير؟ يلا راه ما تابعك اي تماره، راه ما عندك ما تعمل، يعني بلا ما تبقى تلصقها في واحد اخر. اي كاينه تقصير بزاف من المسؤولين وكذا، ولكن راه ما يمكنش انت عاوتاني تلصقها في، راه كل شيء كيلصقها في شي كنديرو حنا، شي يلصقها في هذا، لا هذا هو البعد على الدين، يعني كل واحد مسؤول على راسو. هاد الامور هذه خصنا نفهموها الله يرحم والديك. والوالدين راه قليل اللي كيربي ولادو، راه الوالدين شنو صحاب لهم؟ الوالدين صحاب له التربية هي وكل وشرب ولبس، خطا خطا، هذيك من الواجبات ماشي من التربية، لا علاقة هذيك بالتربية. هذيك كيديرها الهندي، كيديرها الشينوي، كيديرها البوذي، كيديرها النصراني، كيديرها اليهودي، كيديروها كامل، كديرها الحية، كديرها العنكبوت، كيديرها بوبغال، كيديرها الزار، كلشي كيدير هادشي، كلشي كيتهلا في ولادو ويلبسهم وياكلهم ويشربهم ويخاف عليهم. هادي ما خصكش تقول انا كنعمل هادشي لولادي. التربية، التربية، الدين. اجي ولدي، علاش زدتي انت في هذا الكون؟ شنو كدير؟ شنو تابعك؟ علاش جيتي؟ كذا، هذه ديالك، هذه ماشي ديالك، هذه ولدي حرام، هذه حلال، ها باش عتلاقى الله، باش ما تلاقاش الله، شنو كذا، هذه ولدي ماشي ديالك، حاجة ماشي ديالك، قرا ولدي مزيان كذا، صلي في الوقت ولدي باش تدخل الجنة. علم ولدك اصاحبي، شارجيه من صغرو، علموا الاخلاق ديال الاسلام. الدري الصغيور دابا كيكذب، الدري الصغيور تصيفطو يتسخر ولا كذا، الله لا رجع لك الفلوس، مشى كان هنا، كان الدري كيفاش زعما الدري ما واش بنادم اصلا ما عرفش ولدو تا واش كيقرا ولا ما كيقراش. كاين الناس كتقول فين كيقرا ولدك، كيقول لك والله ما عرف واش ال cinquième ولا ما عرفش، واش ما عرفش ولدو تا فين كيقرا، عمره مشى سول عليه في المدرسة، ما عرفش ولدو واش واكل واش شارب واش ناعس، ما كاين شي مرة. هذه التربية هذه اش تخربق، راه نتحاسبوا على هادشي صح. ولدك خصك تقابلو صح، راه ما بقاتش في ولادو طلاق، راه ولد واحد وربي وتهلا فيه حسن ما تولد 16 وانت ما عرفتش اش كيديروا. راه العبرة بالتربية، دري ولدك شدو ربيه ربيه ربيه، علمو، تصاحب معاه، ها شنو خصك دير شنو ما خصكش دير. اش بنادم وصل الحلم ديالو يخوي البلاد؟ واش دارت هاد البلاد؟ واش البلاد هي اللي راه كاملين حنا مسؤولين، كاملين خصنا نكونوا هكا كاملين. وبنادم كيسحب له راه لا خرج من برا راه يجبر الاورو كيسينوه، عنده واحد 4000 اورو في الشهر والبيرو كذا. الناس كتنعس في الزنقة في اوروبا، في اوروبا الناس ما جابراشي حتى ما تاكل، اقسم بالله تتموت بالجوع في اوروبا وما تموتش في المغرب. المغرب الخير عين دفق، وعندنا حنا واحد الحاجة ديال التكافل. حنا حنا كنحنوا على بعضياتنا، واخا فينا التحراميات كنحنوا على بعضياتنا. كنسمعوا اي واحد مريض كنكتبوه في فيسبوك، كتجمع له فلوس العمليه، واخا تكون حتى 100 المليون، 100 المليون بنادم العملية كتجمع له في يومين. يعني باقي عندنا ذاك الروح، واخا حنا خارجين الطريق شوية وكذا، ولكن باقي عندنا ذاك الروح ديال الدين، الفطره باقا عندنا كتطلع وتهود. تما راه ما يقولكش بنادم السلام عليكم، حتى السلام عليكم تما تا hello hi كذا ما تسمعش من عنده، كتبان له انت عي مجرم ما جيت قنطابي زعما في البلاد ديالو. الناس كتنعس في الزنقة في اوروبا، ما جبراش ما تاكل. ها هما دخلوا السبته، قال لك ماتوا عيب الجوع الدراري تما، خرجوا يومين ما كلاوش، قطعوا عليهم الماء، سدوا عليهم كذا. واش كتسايل الخير من الكفار؟ راه كطلع عنده تما راه صافي عبدو صافي. التمارين اللي عضربها هنا ضربها تما، بحال بحال. عندهم داكشي ديال التعليم مزيان، عندهم داكشي ديال التطبيب مزيان كذا، ولكن راه ولاد بلادهم. اما انت راك ماجي براني، يعني يقدروا يداويوك كذا، ولكن صاي لا مراسي الله يعاونك، سير دبر على راسك شغلك هذاك. حنا خصنا نراجعوا راسنا، خصنا نرجعوا للدين ديالنا. حنا المسؤولين خصهم يتهلاو في الشعب ديالهم. راه انا كنتعجب من شي مسؤول عيشوف هاد المناظر هادو اللي شفناهم حنا، ديال بنادم هاز بنتو صغيرة ماشي بها، بنادم هاز مرا موه كبيره، كبنادم معاق ماشي في الرملة باغي يحرق. انت كمسؤول شفتي هاد المناظر هادي وبامكانك تغير وكذا وما تقدرش تغير. هذا الحمق هذا السي المسؤول. واش عيديك الناس لا شفتي هاد الفيديوهات هادو؟ بنادم اصاحبي طالع بالجبل يغامر اصاحبي للمجهول، ماشي ما عارفش، المهم واعي ماشي تابع وكذا، لا شهر كيقول لك الظلم وكذا. بعد ديك الناس راجع نفسك شي شويه، حشومه صاحبي، حشومه صاحبي. شوفوا شي حال هاد الناس هادو، هذا ما يخاف الله عز وجل. وكما قلت راه كل واحد خصو يغير راسو بيدو، راه ما كاينش شي لصقه في شي. راه الوالدين مفرطين، الشباب مفرطين، المسؤولين مفرطين، كلشي مفرط. خصنا نرجعوا للدين، خصنا نرجعوا للعزه، حيت الدين الا جينا نطبقوه راه الخيال العلمي. انا قلت لك الزكاة فقط الا طبقناها الزكاة ما يبقاش يدور الفقر في البلاد نهائيا. الانسان اللي كيخاف الله عز وجل، واش غتبقى تمشي للطبيب ديك الساعة للسبيطار غتجبرو ما كايناش، ولا يقول لك سير الله يعاونك كذا، ولا ما تقدرش. واش هادشي تجبر معلم مثلا كيقول لك هاد العيال هادو ما يقريش التلامذ مثلا، ولا مستحيل. الاستاذ يخاف الله عز وجل، يتقي الله في ديك التلامذ هادو، ما يقدرش ما يقريهمش. هادشي عند مول السلعة مثلا يكذب عليك، بايع لك المزور وكيقول لك d'origine، التمر بعض الحبات الفوق مزيانين، لتحت كلهم بالماء والدود والغيس، ما يقدرش يغشك اصاحبي. المسلم ما كيغش، من غشنا فليس منا. المسلم ما كيكذبش، المسلم ما كيسرقش. انت شفتي دابا اش بالك شي واحد ملتزم مستقيم كندويك على بنادم اللي هو عنده عقيده، شي اللي كيسحب له ان الدولة هي اللي كترزق، عقيدة ديالو zéro zéro. الا كنسحب لك ان الدولة هي اللي كترزق zéro، وخصك الاخذ بالاسباب، السبب جزء من القدر. انما كيقول لك والله مقدر عليا، لا خذ بالاسباب اصاحبي. قدر عليك لا كنتي معاق مشلل مبوص معوره كنعس في الدار كيحزوك ويحطوك، انت كتشوف كتسمع تحرك، خذ بالاسباب الشرعية، التوكل على الله، صدق الاعتماد على الله مع الاخذ بالاسباب الشرعية، هذا هو التوكل. ما عطاتك شي واحد المدينة خوي مدينة واحدة اخرى، ما قريتيش يا صاحبي نوض قرا واخا كبرتي. ناس راه داروا باك حره حتى داروا 40 عام وتوظفوا، ما كتقراش قرا بل كدير مخدرات سالم ديك التخربيق اصاحبي. فاق اصاحبي، واجه راسك، فاق. اش كنعمل انا؟ هادشي هذا كيرضي الله عز وجل؟ حتى شنو والديا راضيين؟ خصك تجمع مع راسك اصاحبي، كون راجل، واجه نفسك اصاحبي، ما تكونش كتكذب على راسك. تصبح ناعس وكذا وكنكذب على ما كاين ما يدار وكذا، انت كتصبح ناعس اصاحبي. انا قلت لك الناس 70 عام اصاحبي كيدفعوا الكروسه في السوق، 70 عام ساكن وكيدفعوا الكروسه وكيصوروا النهار ديالو. بنادم شارف اصاحبي مسكين كبير باقي كيضرب البالا ومرطوب، ما قراش شي يعمل؟ يلا ما قراش شنو يعمل؟ انت ما قريتي شي صافي، عندك ما تهمل. الحياة هي هذه، راه ماشي كل شيء يكون لاباس عليه. بنادم صحاب له كل شيء غتكون عنده الكات وعنده الفيلا وكذا، الحياة السعيدة مستحيل. وهذا الخياط معنا ياكل الخبز، وهذا النجار معنا ياكل الخبز، وهذا البناي معنا ياكل الخبز، وهذا مولي النظافة معنا ياكل الخبز. راه الشيء عايش مع الجزاء، الشيء عايش مع الجي. راه الاصل هو التقوى. راه كتجبر بنادم عامل نظافة ولا خدام مثلا في شي خدمة اللي بسيطة، خدام مسكين في شي خدمة 2000 2005، وكتجبرو مرتاح مرتاح، قسما بالله الا مرتاح اكثر من هذاك اللي عنده الملايين في الشهر. صافي السيد مستسلم، هذا هو المكتب، كياخذ بالاسباب كذا، كيصافي الرزيق ديالو كياخذ مرتاح مطمئن. الحمد لله الصحيحة ديالي وليداتي حدايا الحمد لله، واخا ناقص شي امور الحمد لله، الله عز وجل يعوضني خير. ما كاينش. عجبا لامر المؤمن ان امره كله له خير. وليس ذلك الا لمؤمن، ان اصابته السراء شكر فكان خيرا له، وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له. هذا هو المؤمن. المؤمن ما كيحزنش. واش بنادم مؤمن داخل سوق راسو عقيدة كدا تشوف ماشي للبحر يحرق، والله لا مشيتي تجبرتي تما واخا عايشين بالخبز هنا في بلادو ما يخويش. راه الحماق هذا صح. يعني بلا ما نقول السقوف بعضياتنا، كلنا عندنا تقصير من واحد الجهة، كلنا صافي. نسال الله عز وجل ان يصلح احوالنا. السلام عليكم ورحمة الله.